يا هلا يا هلا بام كامل، يا هلا، تفضلي تفضلي، اهلا وسهلا. بسم الله ما شاء الله ما شاء ما شاء ما شاء ما شاء ما شاء بيت السعد ان شاء الله يا مختار. معلوم يا عمي، حل جديد بده جديد. ترى انا جاي ابارك، بس انا زعلانه وعتبانه عليك كثير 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 يا مختار. زعلانه علي؟ كل شيء ولا زعلت شم كامل. لو بهمك زعلي كان حسبت حسابي بلبسي يوم رحت معكو على السوق. انا بحينها ما حبيت احكي قدام اهل العروس، مش حلوه بحقك يا مختار. منو اللي سعى لك بالخطبه؟ مش انا؟ منو اللي زبط الجماعه حتى وافقوا؟ مش انا؟ واخرتها يا مختار ما تتذكرني لا بلبسي ولا بحلوان. ابشري، احسن لبسي لام كامل، بكره لبستك بتصلك. ما بدي اياك الا سالم، انا عندي هدوم كثير، بس يوم تروحوا تشتروا ذهب اذا حبيت تحسب حسابي بقطعه ما بقول لا، وبقول يكثر خيرك يا مختار. ابشري ام كامل ابشري. هي ام عثمان شو صار معها؟ بعدها زعلانه عند ابنها؟ ماخذه على خاطرها. وليش تزعل وتاخذ على خاطرها؟ لا تواخذوني بهالكلمه، يعني واحده ختياره مثلها لازم هي تدور لك على عروس وتطلب منك تتجوز. على رايك ام كامل، بس شو بدنا نساوي؟ العقل زيني. تفضل بعرسك انت الثاني. ما بدك تتجوزي؟ لا يا خيط، انا راحت علي، ما لو بده يكبر بي. بي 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 بدي ادور لك على احسن عريس. لا لا تغلبي حالك، اذا ختياري قاعدين بخطبوا بنات صغار، ما لو بده يخطب وحده مثلي فات عليها الفوت. قولك لا عاد خليك. شو بتساوي عندك؟ بدي اسوي كاسين شاي نشربهن واحنا قاعدين. وعلى حساب من؟ على حساب القهوة. لا خيو ممنوع، هاي قهوة مش مضافة المختار. مالك يا دهش، انت جنيت؟ لمين بدي ادفع حقه؟ إلي. ولا مش عاجبك؟ مش انا القهوة جي هون؟